مساء الخير جميعا وحياكم الله من جديد. سوف نكمل معكم موضوع المدرسة السلوكية والذي أسسها جون واطسون. التجربة اللي أمامكم هذا المشهد هي التجربة التي أثبت فيها جون واطسون موضوع الارتباط الشرطي، وهذه التجربة عرفت باسم ليتل ألبرت. ألبرت هو اسم الطفل اللي أمامكم، وأحب أنه من خلال هذا الفيديو أن يثبت أن الشخص يتعلم الخوف أو تظهر له لديه اضطرابات نفسية بسبب الارتباط الشرطي. فالفكرة أن هذا الطفل بالفطرة ليس لديه خوف من الحيوانات الصغيرة مثل الفار، وسوف تشاهدون أنه يجيب حيوانات صغيرة وعند هذا الطفل ولا يشعر الطفل بخوف أبدا. بعدها قام ربط ارتباط شرطي بين الفأر الصغير والصوت المزعج. فعندما يشاهد الطفل الفأر الصغير يضرب بالمطرقة على حديدة قوية، فيسبب عند هذا الطفل فزع ويخاف ويصيح. فكل ما اقترب هذا الفأر كل ما ضرب بشدة على هذا المطرقة على هذه الحديدة حتى تخرج صوت قوي فيفزع الطفل. وكررها عدة مرات حتى ارتباط شرطي أن هذا الفار عندما يكون قريب من عنده فإنه يسبب هذا الخوف. وبعد لنشاهد هذه التجربة. Part of the 20th century, psychologists John Watson and Rosalie Rayner set out to teach a baby boy called little Albert to fear white rats using the principle of classical conditioning. This is a film of their work. The film shows several phases of their study. First, as you see here, the investigators demonstrated that prior to conditioning, little Albert had no fears of any animals, including, of course, white rats. أحضر عدة أنواع من الحيوانات، والطفل ألبرت لا يشعر بأي خوف منها. والآن أحضر الفأر الصغير وهو أساس التجربة، ونلاحظ أن ألبرت لا يخشى أو لا يخاف من هذا الفأر. أحضر حيوان آخر الأرنب، ونفس الاستجابة طبيعية، لا يوجد أي خوف أو بكاء. Watson and Rayner then sought to teach Albert to fear white rats through classical conditioning. In the conditioning phase of the study, which was not filmed, the investigators struck a steel bar with a hammer whenever Albert reached for a rat, making a very loud noise that greatly upset and frightened Albert. After 6 such pairings of the loud noise and the rat, it was believed that the boy had been conditioned to fear white rats. That is, Albert was now expected to react fearfully to white rats, whether the rats were paired with loud noises or not. In this next film sequence, we see Albert interacting with a white rat after the conditioning process. The investigators believed that the child's reaction during this trial demonstrated his newly acquired fear of white rats. Finally, the investigators expected that little Albert's conditioned fear of white rats would generalize to stimuli that were similar in key ways to a white rat. In this film segment, وهنا أثبت أنه أصبح الطفل ألبرت بعد ما قام بالتجربة الربط بين الصوت العالي والفأر أنه أصبح لديه فوبيا وخوف من هذا الفأر. أيضا أثبت أنه ممكن أن التعميم يكون بالفوبيا، أنه ممكن يكون في تعميم لهذا الخوف. فأصبح ألبرت يخاف من ليس فقط من الفأر، من أي شيء يتحرك أو مشابه للفأر مثل الحيوانات الصغيرة، فأصبح لديه هذا النوع من الفزع من اقترابها. فهذا الارتباط الشرطي
أثبتها جون واطسون، وأثبت أيضا أن الفوبيا ممكن أن يعمم إلى أمور أخرى مشابهة لها. مثلا شخص عنده خوف من الأماكن الضيقة، فتصبح عنده لديه فوبيا من أي شيء قريب أو مشابه للأماكن الضيقة. فتعميم الفوبيا وارد وموجود، وهذا هو روح الارتباط الشرطي، وحتى يتم علاجه لابد فك هذا الارتباط حتى يتخلص منه نهائيا.